القديمة. إنه عند بدء الخليقة أطلت إيزيس إلهة الحب من عليائها على الأرض، فإذا بها كقلب لم تمسه يد الحب، جدباء موحشة يخيم عليها الموت، لا تعطي ثمرا ولا تمنح حياة. واعتصر الحزن قلب إيزيس فبكت، وشاءت العناية الإلهية أن تتحول دموعها إلى أمطار، أمطار غزيرة تشق وسط الأرض مجرا لنهر عظيم. تدفقت أمواجه جارفة الموت واهبة الحياة، باعثة في الأرض القاحلة النضارة والحيوية والخلود. فحيثما يسود الحب ينهزم الموت، فهنيئا هنيئا لمن روى بيده أرضا عطشا، هنيئا لمن منح الحب لكل قلب جائع إلى الحب، ليعي البشر الحكمة من وراء هذه المعجزة السماوية، ليفهموا السر العظيم. فإن أرادوا حياة فليفسحوا في قلوبهم مجرا لنهر من الحب.
سلامتك يا نوال. برضو الحلم ايه؟ نفس الحلم ونفس الموتة. اعمل ايه بس يا صفية؟ اعيش طول عمري صاحية عشان ما اموتش كل ما انام. خدتي الدواء؟ ايوه. طيب انا انام جنبك وتسيب الاولاد لوحدهم. انا كويسة، روحي انت دلوقتي. اذا ما جالكيش نوم اندهي عليا عشان اقعد معاكي. طيب. لماذا بت أرى هذا الحلم كلما غفلت عيناي؟ لابد وأنه ضميري يحاسبني ويعذبني. هل أدانني هو أيضا كما أدانني زوجي ومجتمعه من قبل؟ وهل معنى هذا أنني أدنت نفسي؟ إنني آثمة خاطئة. أيها الضمير، كيف تدينني وهناك الديان؟ إن الله وحده هو الذي يعلم ونحن نجهل جميعا. تعال معي سنينا إلى الوراء، عش معي حياتي خلالها حتى تعرف وتقدر، فقد تغفر وقد لا تغفر. تبدأ هذه السنين مع الربيع في الريف. كنت أنا وأخي وزوجته في هذا الوقت 3 أطفال كبار، لا نعرف عن الدنيا سوى أنها ابتسامة جميلة، بل ضحكة كبيرة صادرة من أعماق قلوب متعانقة، غذاؤها حب الفرد للفرد وحب الناس للناس. وبعدين يا ممدوح، هتعمل ايه لو طاهر باشا عرف ان العهدة اللي معاك ناقص؟ ضروري هيعرف، خصوصا ان هيبقى وزير وهيجيب محامي كبير بداله يسلمه العهدة، وهيحصل جرد ويحطوا الكلبشات في ايديك الطويلة. ما هو لو عيني انا بدل المحامي الكبير انا اللي هجرد، وطبعا هغطي الحكايه لغايه ما سدها على اقساط من ماهيتي اللي هتزيد. وهو معقول يعينك وانت واخد الليسانس من 2 بس؟ ليه لا؟ انا عارف قضايا المكتب وحافظها واقدر اترافع فيها احسن من اي محامي غريب. طب ما تكلمه، فتحه في الموضوع يمكن يرضى. النهارده بعد الظهر لما اروح له بالقضايا هفتحه، ضروري هفتحه. كذاب، انت بتتشطر علينا بس، لكن اول ما بتقف قصاده بتفقفق وبترتعش وبتحرق وما بتنطقش. هو مخيف للدرجة دي؟ ربنا ما يوريكي، لما تشوفيه هتعرفي وتقدري. لازم تكلمه النهارده، خلاص انت مش صغير، خليك راجل مره في حياتك. انا طول عمري راجل، هتشوفي. انا هجيب لك خبر النهارده، هرجع من عنده مدير. طب حس على دمك وقوم راجع القضايا قبل ما تروح له علشان يرضى عنك. لكن انا كنت متراهن مع نوال على اللي يصطاد سمك اكتر. انا اللي هراهنها على انك هتاخد 5 سنين اشغال شقه. تخسري. يا اخي قوم حس على دمك بقى. عايز ايه؟ انزل انت اهو مع الحمير، سعادة الباشا جاي. حود على الكوبري وفوت على العزبة القبلية. الكوبري لسه ما اتصلحش يا سعادة الباشا. طب نازلني انا اتمشى شويه وسبقني انت على السرايا. حاضر يا سعادة الباشا. تعملي ايه يا شاطره هنا؟ بتعملي ايه هنا؟ بستنى الطرماي. انت ما بتعرفيش تقري وتكتبي؟ ما قريتيش اليافطه المكتوبه هنا؟ دي مرسى خاصه. هو انا مركب ورثيت يا سيدنا الشيخ؟ انا بصطاد سمك. لكن انت قاعده في ممتلكات خاصه. المرسى دي ملك طاهر باشا. ذنبه على جنبه، هو اللي غلطان. غلطان؟ ايوه، لانه بنى مرسى في غير ملكه في النيل، والنيل ملك لكل المصريين، يبقى يستاهل ان اي حد يستعمل المرسى بتاعته. فهمت؟ انت بنت مين؟ اهلك مين؟ افتح لي محضر بقى. انت الغفير؟ غفير؟ ما تزعلش حرقيك، انت لازم العمدة. عمدة ايه؟ لا ناقص شويه وتقولي انك معالي الباشا. استني، ما قلتليش انت بنت مين؟ وبعدين بقى خد. اخد ايه؟ نص فرنك اشتري بيه جميز لعيالك وسيبني في حالي. والتقينا بعد ذلك وعرف كل منا الآخر، وكنت أشعر وكأنه يريد الانتقام مني لهذه الإساءة التي لم أكن أقصدها. يريد أن يخدعني لأنني كنت أجادله دائما
ولا أقتنع إلا بما أؤمن به من آرائي، وكان هذا نادرا. مين ده اللي بيخبط دلوقتي؟ مين؟ انا طاهر. طاهر مين؟ انا طاهر رفعت يا استاذ ممدوح. من غير معالي ولا باشا، مش معقول، لازم نسيهم في البيت. خش جوه انت وهي على اوضه النوم. اوام يلا، ما يصحش الباشا يشوفكم بدون النوم. يلا. لا مؤاخذة، أنا يظهر جيت في وقت غير مناسب. ابدا يا معالي الباشا، ابدا. اتفضل يا فندم، اتفضل. ده انا لسه كنت قاعد بشتغل. بعد اذن معاليك اغير هدومي حالا. مفيش لزوم أبدا، أنا جاي أقول لك كلمتين وأسيبك علشان تنام. انا يا فندم ما بنامش قبل الساعه 3 الصبح، لاني لازم اراجع المذكرات والقضايا مره واثنين وثلاثه. أنت فعلا مجتهد يا أستاذ ممدوح، وهيكون لك مستقبل عظيم. الفضل كله لمعاليك، انا تلميذك في كليه الحقوق وفي المكتب. صحيح، ساعات الواحد تبقى قدام عينيه الحاجة اللي بيدور عليها ومش شايفها. بتحصل كتير يا فندم. كتير قوي. أنا شخصيا بقالي شهر أدور على محامي كفء يدير مكتبي ومش لاقيه، رغم إنه قدام عينيا. ممكن اتجرأ واسال معاليك مين هو؟ أنت يا أستاذ ممدوح. انا؟ أيوة أنت، لأنك تملك كل المميزات اللي تؤهلك للمركز ده. ربنا يخليك يا معالي الباشا، ربنا يقدرني على اني اكون فعلا جدير بثقتك. أنا ثقتي فيك أكبر من كده، أكبر بكتير. يا فندم ما تقولش حاجة، اقعد يا أستاذ ممدوح اقعد. أنت تعرف ثروتي تقدر بكام؟ بكتير، كتير يا فندم. 1.5 مليون جنيه مصري، خلاف رصيدي في البنوك خارج القطر. ده غير مركزي كوزير، وغير إني زي ما أنت راسي شايل الحزب على أكتافي، إلى آخره إلى آخره. رغم كل ده عايش وحيد، حارم روحي من كل متعة، من كل حق، كرجل كبشر. ماليش زوجة ولا أولاد يتمتعوا بثروتي واسمي ومركزي. اكبر عائلات مصر يشرفها انها تناسب معاليك، مين ما تتمناش. رغم سني ده يا فندم دي هتعيش في نعيم ما يتخيرش عنه الا الجنه. يبقى أنا وأنت متفقين، ما فاضلش غير رأيها هي، وطبعا هي هتوافق. هي مين؟ الأنسة نوال أختك. ده مش كتير عليكم، انتوا تستاهلوا كل خير. الحمد لله ربنا وفقني لاختيار زوجتي ومدير مكتبي من نفس العيلة وفي ليلة واحدة. مبروك. غريبة، أمدلك إيدي ترفضها؟ لا يا باشا، اي حد الا نوال، الا هي. أرجوك ما تتسرعش في الرفض أو حتى في القبول. ما تخلينيش أحس إنك متهور وغير جدير بإنك تكون مدير مكتبي، فأضطر إني أجيب محامي غيرك غريب، ويحصل تسليم وتسلم وجرد للقضايا والخزينة. إجراءات طويلة إحنا في غنى عنها. فكر كويس قوي، وخد رأي صاحبة الشأن ورد عليا بكرة. تصبح على خير. صح علي طاهر رفعت، أرفع إلى معاليكم استقالتي
ايه اللي بتكتبه ده يا ممدوح؟ بكتب استقالتي. مش معقول يا نوال، الراجل طاهر باشا ده بيخرف، اتجنن. ازاي بقى؟ تصوري انه ايه؟ ان المحسوبيه توصل للدرجه دي. حضرته عايز يعين واحد قريب خيريه هانم بنت عمه، عاوز يعينه مدير للمكتب، لسه متخرج جديد السنه دي من كليه الحقوق، يعينه رئيس عليا انا استحيل اقبل بالوضع ده. اذا كان على حكايه الفلوس اللي انا خدتها، انا محامي هعرف ازاي ادافع عن نفسي. انت صحيح محامي، لكن محامي كذاب. كذاب؟ احنا سمعنا كل كلامك مع طاهر باشا من ورا الباب. سمعنا ازاي كنت هتضيع مني عريس لقطه. ايه الكلام الفارغ ده يا نوال؟ انا استحيل اقبل انك تضحي بنفسك علشاني. عشانك انت؟ يا اخي طز، اذا كنت فاكر كده تبقى مغفل. ده انا هركب كاديلاك، هلبس اخر موديلات من باريس، هعيش في قصور، هسافر اوروبا. انت يا نوال؟ امال انت؟ اوعى من سكه صاحبه العصمه يا هلفوت. انت اصلك وش فقر، لكن انا وش نعمه، وش فلوس، وش المظات، وش ذهب. وهكذا أيها الضمير تخليت عن آمالي وأحلامي، ضحيت بشبابي وحياتي لأجل الحب، حبي لأخي وصفية ومستقبلهما سويا. فدخلت بإرادتي سجنا رهيبا، ومرت السنين وأنا أعيش كزوجة لصاحب المعالي، كجزيرة محاصرة بالتقاليد والمظاهر، بالتصنع والتكلف. نسيت خلالها ابتسامة القلب، وبت لا أعرف سوى ابتسامة الأسنان والشفاه. وعوضني الله عن كل ما فقدت وافتقدت بابتسامة مشرقة تضيء حياتي. هذه الابتسامة كانت ابني هاني. ماما، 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 مالك بتزعق كده ليه يا سهاني؟ فين ماما؟ لسه ما جاتش. ازاي؟ تعالى حط الحاجه اللي معاك جوه واغسل وشك على ماما ما تيجي. يلا يا حبيبي يلا تعال. الله، كل سنة وانت طيب يا هاني. ماما ميرسي يا ماما، أنا بحبك أوي أوي. هتخنقني، هتموتني يا هاني. هو الحب يموت يا ماما؟ لا يا حبيبي، بس انت كبرت ودرعتك جمدت أوي. شوف جالك تلغراف من خالك ممدوح. إلى حضرة صاحب السعادة هاني بيه طاهر. أنا صاحب السعادة وبيه؟ أمال مش بابا صاحب المعالي وباشا؟ عقبال 100 سنة ونشوفك عريس وأب وجد كمان، مع قبلات طنط صفية وإخواتك منى ومنير. تحياتي لماما وبابا، وده دم الخير. والنبي في الخير، وحشنا وحرمنا من أنسه. ملوش حق يسيب وظيفة مدير مكتب الباشا علشان يروح يشتغل محامي في شركة السكر في الصعيد في آخر الدنيا. هو مبسوط كده يا دادا. تعالى يا هاني نشوف القطر. هو ده اللي انت عاوزه؟ ده احسن بكتير. وريني يمشي ازاي. اهو يا حبيبي، دي تزقها لقدام كده. مش هتركبني القطر معاك يا سهاني؟ لا، ده علشاني انا وماما بس. طب وانا؟ انت تركبي قطر بتاعك كده انا هوريك. تعالى هوريك اهو. شفت يا بابا حرمت. ايه ده يا ام الخير؟ دي حاجات تعملها مربية الناس تستأمنها على تربية أولادها. أنا إزاي تسمحي إن ده يحصل قدامك يا نوال؟ ام الخير فرحانه بهاني عشان عيد ميلاده. بالطريقة المبتذلة دي؟ أول وآخر مرة يا معالي الباشا. هاني انت ما بوستش ايد بابا. خد يا هاني، كل سنة وأنت طيب. وانت طيب يا بابا. ميرسي. ده الشطرنج لعبة كلها تفكير تنمي العقل، تعلم الإنسان التروي والحذر والدقة في كل تصرف. ومين هيعلمها لي ويلعبها معايا يا بابا؟ مع اللعبة كتاب يعلم الناس إزاي تلعبها، يبقى خلي مامتك تقراه معاك علشان تبقوا تلعبوها سوا، هتستفيدوا كتير. انا بعرف العبها كويس من زمان. غريبة.
واقدر اغلبك فيها. تفتكري كده؟ ايه المانع؟ المانع حكمة وتجارب أكثر من 60 سنة، وعقلية لها أثرها في توجيه سياسة وحياة بلد بحاله، مش عقلية عاجزة عن تربية طفل. قصدك ايه يا طاهر؟ قصدي إنه ما كانش يصح تجيب الهاني لعبة القطر ده كان هيتجنن عليها. ما هو علشان كده ما كانش لازم تجيبيها. لو نحقق للطفل كل رغباته هينشأ أناني متهور، ما يقدرش يكبت جماح نفسه، يجهل معنى القناعة والرضا بالواقع. انا ما بجيبلوش اللي هو عاوزه غير مرة في السنة، يوم عيد ميلاده. يعني اللي ببنيه أنا في سنة حضرتك بتهديه في يوم. ارجوك بلاش المناقشة دلوقتي، انا لازم اجهز لحفلة عيد ميلاد ابني. خلي ام الخير تشوف الحاجات دي، لاننا معزومين على الشاي عند دولة الرئيس، وبعدها مباشرة على حفلة كوكتيل عند رئيس الديوان. لكن ده عيد ميلاد ابننا، الولد ياخد على خاطره مني ومنك. انا اتصلت بخيرية وهتيجي تحتفل معاه هو واخوانه. مش معقول ده يا طاهر، هي صحيح بنت عمك لكن ما هياش ام ولا ابو. اللي مش معقول التخلف عن حفلات اكبر رأسين في الدولة. روح انت واعتذر عني، قول اني عيانة اذا كان عيد ميلاد ابنك والسبب كافي للاعتذار. انا ما اتعودتش اكذب يا نوال، ومش هتعلم الكذب بعد ما بقيت في المركز والسن ده. ارجوك تجهزي نفسك للخروج، عندنا نص ساعة بس، عن اذنك. طاهر، انا واثقة ان اقدر اغلبك في الشطرنج. ايه ده يا هاني؟ دي هدايا كتبها هاني في اللونا بارك. نوال من فضلك خليه هو اللي يرد. اصل ماما ودتني لونا بارك عشان نتفسح. ودي حته يصح لابن وزير ومرات وزير انهم يتفسحوا فيها. انا وعدت هاني اني افسحه عشان امبارح كنا مشغولين وما حضرناش حفله عيد ميلاده. لا المكان ولا الوقت كان مناسب لفسحه زي دي يا نوال. كويس كده؟ ده علشان عقلك مش في راسك، علشان بتتدلع زياده عن اللزوم. معلش يا طاهر غصب عني. ارجوكي، انا ما اكرهش حاجه في الدنيا قد كلمه معلش دي. عيبها ايه بقى؟ عيبها انها بتساعد على عدم الشعور بالخطأ، وبالتالي على عدم الاستعداد لتجنب الخطأ. انا متاسفه، هاني غلطان. حتى الاعتذار لازم تنوبي عنه فيه. اتفضل اطلع على اوضتك. ده لسه ما اتعشاش. هاني هيتحرم من العشاء معانا الليله عشان يشعر انه غلطان. اتفضل على اوضتك. حاضر يا بابا. طاهر، انا من حقي كأم اني اعترض على معامله الولد بالشكل ده. انا مضطر ومتعمد اني اعامله بالشكل ده، لان طريقتك في تربيته هتخليه يركن اليكي في كل كبيره وصغيره، ما يحاولش يعتمد على نفسه ابدا، هتخلق منه انسان معدوم الشخصيه. انت غلطان يا طاهر. انا عمري ما اغلط يا نوال. محدش معصوم من الخطأ. هاني طفل محتاج لحنان وحب امه وابوه، مش امه بس. ارجوك تفهم ان الوضع ده هو اللي هيأثر على نفسيته وعلى شخصيته لما يكبر. المفروض اني انا اللي افهمك مش انت اللي تفهميني. كفايه كلام في الحكايه دي عشان احنا اتاخرنا على العشاء، وانا ورايا جلسه مجلس وزراء مهمه الساعه 9. افتكر احنا متفقين على ان ميعاد العشاء دايما يكون الساعه 8 بالظبط. رغم كده حضرتك جيتي من الملاهي متاخره. واستنتني ليه لما انت جعان؟ ما اكلتش ليه؟ المساله مش مساله جعان او لا، دي مساله مبدأ، نظام معين ارتضينا اننا نعيش عليه احنا الاتنين من زمان. تقدر تقولي الساعة كانت كام لما انا رجعت؟ 8 و5. يعني 8. لا يا هانم ابدا، دي دقيقة واحدة تفرق كتير. في الحروب دقيقة واحدة بتقرر مصير بتفرق ما بين الحياة والموت. عندك حق، عندك حق يا طاهر. انا من دقيقة واحدة كنت هموت من الجوع، لكن دلوقتي شبعت خالص. عن اذنك. وهكذا كانت تتجمع سحب الكآبة واليأس في أفق حياتي، فزهدتها وتمنيت الخلاص. رأيت لأول مرة الحلم الرهيب.
اتكلموا. مفيش حاجة، أنا كنت بحلم. كوباية مية أوام. ده لازم حلم مزعج، كابوس. ممكن أعرفه؟ ده كل الحلم يا دكتور. وبعدين طبعا الشخص ده صحي من النوم لقى نفسه في السرير. ده لازم كابوس. ما افتكرش يا خيرية هذا. الأحلام عموما عبارة عن أحاسيس وصور بيختزنها العقل الباطن بالنهار ويطلقها بالليل. لكن إيه تفسير الحلم ده؟ أقدر أعرف مين الشخص ده؟ ما تعرفوش ولا شفتوش أبدا قبل كده. أنا كان يهمني أعرف الجو اللي عايش فيه والظروف المحيطة بيه. لكن معلش، العربية اللي سايقها الشخص ده حياته، يعني حياته قاتمة ومقفلة زي السجن. والقضبان اللي على شماله واللي على يمينه ماضيه ومستقبله. أما القطر فده أمنية. أمنية إيه؟ الشخص ده بيتمنى الموت. أما الإنسان العزيز اللي بينادي عليه فدي الحاجة الوحيدة اللي بتربط الشخص ده بالحياة واللي بترغبه فيها. أما الأجراس ونور المزلقان فدول ضميره. غريبة. إيه رأيك يا طاهر باشا؟ أنا رجل قانون ولا اقتنعش أبدا بأي شيء إلا إذا حصرته في دائرة المنطق، وأنا مش شايف في التفسير ده أي منطق. اتفضلوا بينا نقعد مع دولة الرئيس. سامعين الفلسفة؟ مسكينة نوال. بيقولوا طاهر باشا ما بيبطلش فلسفة معاها طول النهار ولا طول الليل. يا ساتر على طولة لسانك، ده طاهر باشا محيط ثقافة، قاموس. تصوري بقى، تصوري لو انت متجوزة قاموس. بعد الشر يا اختي، انا ولله الحمد متجوزة حيوان. قول ان احنا ما نقدرش نختلف بعض دقيقة واحدة. هي فين ماما؟ في الأوضة جوه مع الأميرة بيسمعوا بيانو. طيب انا هخرج في الجنينة اشم شوية هوا، اصلي هتخنق من الجو المنشي ده. عن إذنك يا نوال. أنا لم أجد أي خلاف بين التشريع الجديد وأي قرين له في أي دولة أخرى، ولذلك أرجو أن يكون تطبيق القانون إجباري. أنا شخصيا موافق. ودولتك؟ أي اقتراح لمشرع الدولة الأول مقبول طبعا.
ايه اللي بتعمليه ده يا نوال؟ ولا حاجة، بسلي نفسي. انت لازم تخجلي من نفسك. أنا ما بعملش حاجة غلط. ما هوش غلط انك تقطعي عليا تفكيري بالموسيقى بتاعتك دي وانا سهران اشتغل الساعة 2 بعد نص الليل. 2 و5 يا طاهر. تصبح على خير. وبعد أيام وصلتني رسالة من أخي يستنجد بي لأنقذ حياته الزوجية. نوال، أقسم لك إنني بريء، مظلوم، ضحية. فالمربية سيمون هي التي كانت تقبلني عندما دخلت صفية. أما أنا فقد كنت مخمورا مسلوب الإرادة. خدرني عطر المربية اللعين النفاذ. لقد جعلت منير يتظاهر بأنه مريض حتى أمنع صفية عن السفر لحين حضورك. أرجو أن تحضري حالا حالا حالا. وبعدين بقيت الجواب حالا حالا حالا. تفتكري ان سفرك لهم هيفيد؟ أفتكر إني هقدر أقنع صفية وكل شيء هيرجع زي ما كان. رغم اللي عمله أخوكي؟ اللي بيحب دايما يسامح ويغفر. أظن ما عندكش مانع أخد هاني معايا. الظروف والحياة في بيت أخوكي دلوقتي تتعارض مع سفر هاني واختلاطه بالأولاد هناك ولو ساعة واحدة. ليه يا طاهر؟ أولا لأن استهتار أخوكي واستسلامه لنزواته وعدم تقديره لأي مسؤولية ضروري يكون أثر على أخلاقه وتربية أولاده. دول أطفال صغيرين. ما هو علشان كده يبقى من السهل إنهم يتشربوا من أبوهم كل عيوبه من غير ما يحسوا. ثانيا الأولاد دول كان بتربيهم مربية منحلة مستهترة بينها وبين أبوهم. بس أرجوك كفاية تجريح في أخويا وأولاده. أنا غيرت رأيي خلاص. أنا يعز عليا إني أرفض لك طلب، بس عايزك تقتنعي باللي بقوله وتأمني بإن الحق معايا. أنت ما بتزهقش أبدا يا طاهر. من إيه؟ من إنك دايما معاك حق، من إنك ما بتغلطش أبدا. أنا لو مطرحك كنت أتمنى إني أغلط ولو مرة واحدة. يا عزيزتي نوال، الإنسان ممكن يغلط في حالة واحدة بس، لو فكر بقلبه. يبقى عمرك ما هتغلط أبدا. وسافرت وحدي دون هاني لأول مرة. أبعدني طاهر عن دفء حياتي وحصانة قلبي. خلاص يا دافنشي، أنا بقالي نص ساعة مشدود على الحيط. انكتم، ما تبربش، ما تاخدش نفسك. حاضر، بس خلصني اعمل معروف. طيب. على الله ما تكونش شلفطت خلقتي. بص. ايه ده؟ انت مش كنت بترسمني انا؟ فعلا، وبعدين مسحتك باستيكه لاني لقيت حاجه احسن منك ارسمها. لقيتها فين دي؟ انا زي رادار بالنسبه للجمال، مهما كان مستخبي بكتشفه. عارف، بس قول لي فين الجمال النائم ده؟ ارجوك. حقوق التعرف فالنظره فالابتسامه ثم اللقاء ثم الخ محفوظه للمكتشف. تعرف ان ما قلتليش هي فين؟ هقطع الصوره. لا، في عرضك. هي فين؟ تعال، بس بشويش، لان الجمال نايم فعلا، معسل في غيبوبه ملائكيه. متع نظرك، بس هات الصوره الاول. اتفضل انت الصوره وانا اصل. اديني بصه وحياتك. الله، دي بتعيط وهي نايمه.
تسمي الصورة الجمال الباكي. اتلي وطي حسك لا تصحى. اتلي. شوف قد ايه جميلة ورقيقة ومع ذلك حزينة حتى في أحلامها. الله، ومالك سحت كده ليه؟ يا ريتني أقدر أمسح دموعها وأقول لها إن حرام رموشها تتبل، وأفهمها إن خدها أرق من إنه يستحمل حتى حبات اللولي اللي نازلة من عينيها. بطل شعر من غير لزوم، دي نايمة مش سامعاك. يمكن لو كانت صاحية وكنا نعرف بعض ما كنتش أقدر أقول لها الكلام ده. أرجوك، دي اكتشافي أنا. روح نام أنت. أنا خلاص هتجوزها، هطلب إيدها من أبوها. على طول كده؟ أصل كلامك عنها أثر فيا قوي فحبيتها، خلاص استوطنت جوه قلبي. لكن أنت ما تعرفش أبوها ولا عمرك شفت شكله. هرسمه من الذاكرة. اسمع. لا مؤاخذة يا فندم. أظن ما يصحش كده، عن إذنك. تعرف انا لا هسمي الصورة الجمال النايم ولا الباكي، هسميها كاسفة. مفيش مطرح فاضي. مفيش. روح استريح في الكابينة، ولما تفضى مطارح هبقى جندهلك. في مطرح فين اهو. ده علشانك، أنا هستنى. ايه الأخلاق العالية دي؟ أنا طول عمري كده. يلا. رايح فين؟ المطرح أهو. لا المطرح اهو يا حاج، عشان كده عامل لي شهم. روح انت اقعد مع الحكمة، التاريخ، ونبتيها شاطر. الله يسد نفسك. اصلي ما لقيتش مطرح فاضي غير ده. انا اسف جدا على اللي حصل مني ومن صاحبي. أنا نسيت الحكاية دي خالص يا فندم. النسيان تجاهل واحتقار، ودي اقل حاجة استاهلها انا ووصفي. دلوقتي عرفتني على اسم صاحبك، وفي الجملة الجاية هتعرفني على اسمك، واللي بعديها هتسألني على اسمي، وبعدين تغازلني. مش انت يعني، لا شكلك ولا مظهرك ولا شخصيتك تشجع اي راجل مهما كان وقح على انه يغازلك. انا كنت بحاول اعتذر واكلمك زي اي اتنين بتجمعهم صدفة زي دي، ومتأسف اذا كنت ازعجتك. أنا اللي متأسفة، أرجوك تقعد تاكل. اهلا خالد بيه. طبعا انا مش موصي يقول اسمي قدامك، لكن اصلي بسافر الاقصر كتير وكلهم يعرفوني. أنا متأكدة إنك ما تقصدش. وعشان تطمني اكتر، اي كلمة تصدر مني وهيكون فيها عفوا اي محاولة لمعرفة اسمك او اي شيء عنك، انا هسحبها واقدم اعتذاري. واللي احسن من ده كله طبعا ان ما افتحش بقي الا عشان اكل بس. مالك؟ انت عيان؟ بس النور الجامد بيضايق عينيا شوية. انت سايح؟ سايح؟ ايوه يعني تريد. لا أنا رسام. انا سايحة. سايحة؟ باين عليكي. من زمان نفسي موت اشوف الاثارات والانتيكات. هما كمان يحبوا يشوفوكي. يشوفوني؟ هيعجبوكي خالص لدرجة انك يمكن ما تقدريش تفرقيهم، تعيشي معاهم على طول. يا ريت. يا رب. الكتاب صديق مضمون السلوك في رحلات زي دي. الكتاب صديق مخلص في كل وقت، خصوصا بين الأطلال. قصة غريبة لكن بعيد عن الواقع. ليه؟ مفيش في دنيتنا راجل بيموت من الحب، ولا ست بتضحي بابنها ومستقبلها عشان حبيبها وهو متجوز غيرها. ده يبقى منتهى الحب. قصدك منتهى الخيال؟ أبدا، الحب ذاته أمل، والأمل واقع في حياتنا. مين عايش من غير أمل؟ لكن دي استمرت على حبها حتى بعد ما حبيبها مات. يبقى أملها أبعد من الحياة. في حاجة؟ الكلام اللي بتقوله دلوقتي واللي سمعته قبل كده وانا نايمة مش ماشي ابدا مع البدلة اللي انت لابسها.
الا اذا كانوا عملوا اخيرا في الجيش سلاح الشعراء. مع الفارق طبعا. محمود سامي البارودي باشا كان ضابط ومن اعظم الشعراء، له دواوين مشهوره. طب تسمح لي اروح الديوان بتاعي؟ لان في ركاب كتير لسه ما تعشوش. اتفضلي. وان شاء الله المره الجايه يكون الصديق المضمون السلوك كتاب شعر تاليف الكابتن استاذ خالد. اول نسخه هتكون هديه لحضرتك. ما تقوليش اسمك ولا عنوانك عشان اكون عند وعدي. صدفه تانية قريب. بيقولوا ساعات ان الدنيا صغيره. مش دنيتي انا. تصبح على خير. انت من اهله. كل السندوتش اوام لحسن مامتك زمانها جايه. منى. نعم يا بابا. خدي بالك من ماما. حاضر يا بابا. موج البحر جاي. هات السندوتش لا نغرق. امضغ اوام. وصلت. مش معقول الحرارة بتزيد. كام؟ وصلت ل 42 يعني لاخر درجة في الترمومتر. يعني يجوز اكتر. والغريب انه مش باين عليه. ما هو ده يبقى قلعن. الحراره مكتومه جدا. شوفي مين يا منى، يمكن الدكتور حس على دمه وجاء اخيرا. تصوري بقى لو تسيبيني انت والاولاد وحد منهم يجرى له كده وانا بعيد عنكم، هبقى عايش ازاي؟ مش معقول يا صفيه، حرام عليكي. حرمة عيشتك، دلوقتي التلج ينزل الحرارة ومش هتشوفنا هنا تاني ابدا. لا يا صفية، قلبك مش هيطوعك، مش هيهون عليكي ممدوح. نوال النجدة وصلت يا سي بابا. كانت نوال جت. منير انت سخن يا حبيبي. ما خلاص بقى يا ماما، ده كان بابا بيحط الترمومتر في السين. بقى كنت بتضحك عليا عشان ما سافرش واستنى ما نوال تيجي تصالحني. يا اخي ده بعدك يا خاين يا كذاب يا بصباص يا غشاش. الحمد لله على السلامة يا نوال. يا صفيه ده احنا متجوزين بقالنا 9 سنين عمري ما خدتك فيهم. الحمد لله على السلامه يا نوال. واللي كنت بتعمله مع سيمون في المطبخ يخلص ليا؟ لا خيانه، انما خيانه واحده في 9 سنين، ده انا جوز مثالي، دي ما حصلتش في التاريخ. يعني ده اللي بيخون نوال؟ يا ريت كان يبقى بني ادم. ده لو كل الاجواز بيعترفهم كان ستاتهم تنصب لهم المشانق، كان صنف الراجل يتخرج من الدنيا. انت اللي هتتقرب من عشانه وتعيش. تعالي يا نوال. يا صفيه بس بحب. صفية اسمعيني يا حبيبتي. لا يا نوال مش هتقدري تأثري عليا، مستحيل. صفية انا هقول لك كلام ما كنتش عايزة اقوله ابدا. انت عارفة انا قد ايه ضحيت عشانك انت وهو، عشان مستقبلكم. ما تخلينيش احس اني بعت نفسي من غير ثمن. لكن ممدوح ما بيحبنيش يا نوال. ممدوح زوج مثالي صدقيني انا وبيحبك. اصدقك ازاي؟ انت متجوزه راجل قد ابوكي، هتفهم الحاجات دي بنفس. يمكن عشان متجوزه راجل قد ابويا ومحرومه من الحاجات دي بحس بيها اكتر في قلب غيري. خلاص يا صفيه، خلاص بقى خلاص. بس اسمعي، المره الجايه ما تجيبيش دادا اقل من 50 سنه. خلاص. احنا جوعنا يا طنط. هما مش اصطلحوا خلاص؟ قاعدين في الأوضة بيعملوا ايه لحد دلوقتي؟ هيجوا حالا يا حبيبي. ما الصلح ده هيطلع على عينينا. انتوا جعتوا يا ولاد قوي. لا معلش يا ست ماما نستحمل، بس على الله يعني بابا ما يسرقاش تاني. وكليه اوام خليه ينكتب. على فكره يا نوال، الليله في حفله تنكريه في نادي الشركه، طبعا هتيجي معانا. لا انا اقعد مع الاولاد، روحي انت وممدوح. انت لازمك شويه تغيير يا نوال، ودي فرصه تبقي فيها على طبيعتك في جو كله فرفشه وهيصه وضحك. مفيش فايده يا ممدوح، مش هقدر انبسط ولا افرح.
اول الناس ما هتشوفني هيعرفوا اني حرم معالي الوزير ويبتدي التكلف والتصنع. هبوظ لكم السهره من غير مناسبه. يا ستي دي حفله تنكريه، يعني ما حدش هيعرف انت مين. ما هم هيشوفوني معاكم. بمجرد ما نوصل هنبعد عنك علشان ما نشبكيش. حجتك ايه بقى؟ مش معقول تفوتك ليله زي دي تعيشي فيها على حقيقتك، تبقي فيها نوال بتاعت زمان. ابعدوا عني لانكشف. ما ترقصي مع مدام السناره لسه ما غمزتش. انا مبسوطه كده بتفرج على الناس ومحدش بيتفرج عليا. يلا امشوا انكشفوا بقى. جوزيفين الله. إيزيس. إيزيس؟ أيوة، اللي بدور عليها من زمان، من قبل التاريخ. أنت إيزيس، بس متنكرة في ملابس مودرن. وأنا أوزوريس، وده نهر الحب اللي عملته دموعك. دلوقتي إيزيس هترقص مع أوزوريس رقصة الحياة. بس ما كانش فيه فالس على أيام. مش قلتلك إن الدنيا صغيرة؟ فعلا، والقدر كبير. أظن أقدر أعرف دلوقتي أنت مين. أنا إيزيس. ده كل اللي أقدر أقوله لك عن نفسي. كفاية عليا مؤقتا إنك هترقصي معايا. كانت فعلا رقصة الحياة، ساعات لا أدري عددها عوضتني حرماني من الرقص والسعادة سنين طويلة. كابتن خالد، كابتن خالد، انت فاكرني؟ انا وصفي صاحبك، وصفي عارفه؟ عايز ايه؟ انا اسف اذا كنت قطعت عليكم مجازفه الرقص، بس الاوركستر ماله؟ محتاج لنظره، رأفه، حنيه. الوقت سرقنا. براعه. أنا نسيت الناس، ونسيت الأوركستر، ونسيت وصفي. أنا كمان نسيت نفسي.
ونسيتي إني شفتك قبل كده؟ يعني ممكن تقلعي القناع. خالد، أرجوكي. القناع كان مخبي كتير. حتى لما أشيل القناع تخبيهم مني. أنا لازم أمشي، لازم أروح. لوحدك؟ يكون أحسن. مش ممكن في وقت متأخر زي ده وفي الصعيد. انت هتروحي في حراسة أجدع غفيرين، وصفي نافع وخالد صبري. صمم على إنك تعرف اسمي وعنواني. أنا خلاص ما بقتش محتاج إن أعرفه، لأن أعرف عنك أكتر من كده. أعرفك كويس قوي من غير اسم ولا عنوان. تعرف عني إيه يا خالد؟ أعرف إنك روح وحيدة هايمة في دنيا كلها حرمان. السعادة قدامك في إيدك، وأكتر من كده هي اللي بتمدلك إيديها، هي اللي بتسعالك. زي الوردة دي مايلة ناحيتك، هتتكلم، هتقولك أنا ليكي، خديني. رغم كده مش عايزة، بتهربي منها. السعادة اللي بتتكلم عنها مش من حقي يا خالد. مهما كان المانع قوي فالقدر أكبر وأقوى. انت اللي قلتيها الليلة دي. يمكن لو تعرف أنا مين وإيه اللي بيحرم عليا السعادة، لو كنت أقدر أقولك يمكن كنت تعذرني وتبعد عني. بعدت عن الوردة وبعدين رجعت لها تاني. خديها دلوقتي، هي هتفكرك دايما بالسعادة، ولو ان التفكير في حاجة ما يغنيش عنها. أنا هروح أجيب الفورير والشنطة، استناني هنا. وإن ما رجعتيش الوردة هتفكرني، هتخليني أرجع لك. هي فين؟ دخلت تجيب حاجتها عشان نوصلها. ما انا لسه جاي من جوه. ما شفتهاش ابدا. يا رأيت الشمس تذوب في نهر الحب وتطفئ نارها في أمواجه الحانية، فأخفيت وردة خالد بين صفحات كتاب الحب، وتمنيت لقاء ابني ليطفئ نار حبي. وفي المساء هاجمتني الذكرى، فعصفت بقلبي وبكياني كامرأة في 25، محرومة من كل حقوق هذه السن. وبعد صراع استسلمت لمجرد سؤال: هل ما كان بيننا يكفي لأن يحبني خالد؟ وعرفت الجواب من نفسي، فأنا أحبه. وفجأة شعرت ببرودة.
قدر أكبر مني ومنك هو اللي خلاني ألاقاكي، وألاقاكي في الكابينة اللي جنب مني على طول كأننا على ميعاد. ما تحاوليش تهربي مني بعد كده، لأن هلاقاكي دايما. أرجوك تسيبني في حالي وتبعد عني. أنا متجوزة وليا ابن هو كل حياتي. انت ليكي ابن هو كل حياتك، وانا ليا قلب انت كل حياته. ابني محتاج لي أكتر منك. أرجوك اعتبر اللي بينا حلم وصحينا منه، مش حقيقة نقدر نعيش فيها على طول. اوعدني انك مش هتحاول تشوفني بعد كده ولا تعرف انا مين. اوعدني يا خالد. اوعدك اني هفضل احبك على طول، لكن مش هحاول اشوفك ولا اعرف انت مين بعد كده. حبيبي وحشتني قوي قوي. ما تسيبينيش لوحدي وتسافري تاني مرة يا ماما. أبدا يا حبيبي، دي آخر مرة بعد عنك فيها يا هاني، آخر مرة. الحمد لله على السلامة يا نوال. الله يسلمك. إن شاء الله تكوني توفقتي في مهمتك. الحمد لله. إيه الحكاية؟ دول ما كانوش يومين غبتوا فيهم عن بعض. أنت بتقول إن دقيقة واحدة بتفرق بين الحياة والموت. تصور بقى يومين بلياليهم ممكن يجرى فيهم إيه. جعلني قربي من ابني أشعر بأنني أقوى من نفسي، فرحت أتحداه. خيل إلي أنني أستطيع أن أجعل من حياتي مع طاهر حياة سعيدة. خيل إلي أنني أستطيع أن أغير من طاهر. وحانت الفرصة بساء إعلان نتيجة امتحان هاني الذي اجتازه بتفوق. مين؟ نوال. اتفضلي. الساعة 2:03. فعلا. ايه اللي مصحيك لحد دلوقتي؟ بفكر يا طاهر. بتفكري؟ في ايه يا ترى؟ في انك بتجهد نفسك زيادة عن اللزوم ولازم تستريح. ومن امتى الحكاية دي تهمك؟ عندك مانع انها تهمني من هنا ورايح؟ إذا عرف السبب بطل العجب. السبب واضح. انت انسان ما بتؤمنش بالحب، لكن اظن بتؤمن بان التفاهم ضروري بين اي زوجين. ده إذا قدروا يفهموا بعض. وليه ما نحاولش يا طاهر؟ لأنه مستحيل. ليه؟ تحبي أجاوبك بصراحة؟ أيوة. لأن الفارق كبير بين مستواي الفكري ومستواكي. انزل لمستواي عشان افهمك، وبعدين ارفعني لمستواك بالتدريج لغاية ما اقدر افهمك. على الاقل توفر على نفسك تسفيهك لتفكيري واستخفافك لكل حاجة اقولها او اعملها. كل شيء ممكن اذا حاولناه باخلاص. هاني نجح في الامتحان وانت بتجهد نفسك. ليه ما نحاولش نسافر في اي حتة كأي اب وام وابنهم، ننسى اللي فات ونجدد حياتنا وعلاقتنا. جرب يا طاهر. أجرب إيه؟ إيه اللي ممكن إنه يستجد في حياتي ويستحق إن أغيرها علشان؟ أنا إنسان ناجح وموفق زي ما أنا كده، وأنت محسودة على اللي أنت فيه زي ما أنت كده. أرجوك تعقلي يا نوال وتحمدي ربنا، وخدي هاني وروحي العزبة إن كنت عاوزة تتفسحي وتجري وتلعبي. قصدك أعيش؟ سميها زي ما تسميها، بس مش أنا اللي أتجاوب معاكي في حاجات زي دي، مش أنا أبدا. فعلا مش أنت.
أنا آسفة اللي ضيعت وقتك ووقتي. خذلني زوجي ودفع بي إلى أحضان الذكرى، فكل ما أفتقده في طاهر حي ينبض في خالد. ولكنني صممت على المقاومة رغم جراح هزيمتي، فسافرت إلى العزبة مع هاني لأنجو من حبي ومن زوجي. سمكة سمكة، شدوا معايا، دي تقيلة قوي. شد تعالى يا هاني، شد معايا. ايوه شد ايوه شد. وشعرت فعلا بأنني شفيت من كليهما، فقد كان معي الدواء. الأجازة خلصت أوام يا ماما. يلا يا سي هاني على الحمام دغري. إحنا لحقنا يا دادا. سيبيه لما يسلم على بابا. الباشا فين يا محمد؟ في المكتب يا استهاني. يلا يا هاني روح بوس بابا وقول له إني وحشك قوي. وأنت يا ماما؟ أنا هحصلك بعدين يا حبيبي. يلا بلاش لكعة. يلا يا هاني. يلا يا حبيبي يلا. مين اللي بعت الورد ده؟ ده الفيروز بعته زي العاده يا فندم. طيب روح انت. حاضر. ايه رايك يا نوال؟ مش جنان فعلا، مع انه رسام مجهول اللي رسمها لي. انت دايما تكتشفي العبقريات المدفونه يا خيريه هانم، الحقيقه مدهش. عنده تاتشات جويا، عنده تاتشات نفاق مطلعها أصغر من سنها ب20 سنة. عجباكي الصورة قوي. والرسام الاتنين يهوسوا. على فكرة ده شاف صورة الزفاف بتاعتك انتي وطاهر ونفسه يرسمك موت يا نوال. ده لو عرف انك هنا هيطير من الفرح. الله اهو وصفي الأستاذ وصفي الرسام العبقري اللي رسمني. نوال هانم مظبوط، هي بعينها اللي في الصورة. ايوه مع جوزها معالي طاهر باشا رفعت ووزير حقانية وابن عمي ميرفت هانم حرم المليونير سامح بيا. كان دي فرصة جنان يا فندم. مش معقول، تشرفنا جدا جدا جدا. مش قلت لك هيطير من الفرح؟ هطير؟ ايه اللي هطير؟ ده انا كأن ليلة القدر طلعت لي. اصل نوال هانم من الوجوه اللي الواحد يشوفها في الاحلام وبس، ولما يصحى تهرب وتتبخر من رقتها. ايه يا وصفي، انت هتبقى رسام وشاعر كمان. اهلا فاطمه هانم. كابتن خالد فين امال؟ اول ما يخلص تمرين في نادي السلاح هيجي على طول. ابدا، خالد مش جاي. هو قال لي كده. كذاب يا طنط. ابني مش كذاب يا وصفي. اول مره في حياته يكذب. معلش سامحيني طب عشان خاطر المره دي. اهو خالد. لا، دولة رئيس الديوان وصل. على اذنكم. خيرية هانم هو فين من فضلك؟ رئيس الديوان؟ لا، رئيس التليفونات. التليفون يعمل لي معروف. هناك اهو. انا سعيدة اللي عرفت حضرتك. متشكرة يا هانم. كان بيتهيألي انك اكبر من كده بكتير. اصل الاستاذ ممدوح اخوك يعرف ابني خالد، كان دايما يجي يتفسح عندنا في العزبة في الصعيد، هو وصفية هانم والاولاد، وكان دايما يتكلم عن حضرتك. سامح جوزي بيقول ان الكابتن خالد اتقدم في الفروسية قوي، ولو دخل بطولة مصر السنة دي ضروري هيكسبها. ما افتكرش. ابني خالد اتغير خالص اليومين دول، ما بقاش الفروسية كل شيء في حياته زي الاول. على العموم انا عمري ما شفت حد ينط الزود زيه ابدا. انت ما شفتوهوش يا نوال؟ لا،
يا ريته يجي الليله دي. مردس الحق سامح. ايه مال؟ شاعر من اياهم مصطاده ومصمم ان يكتب عنه وعن شركاته قصيده كلها مدح. لو قلمينت يعني هيألفها ويسمعها له وهو قاعد. لا ده يبقى عاوز اسعاف حالا. عن اذنكم. إذا كنت تحبي تقعدي مع حد تاني اتفضلي، خدي حريتك يا بنتي. أنا متعودة أقعد لوحدي. لا ابدا يا هانم، انا اصلي حاسه اني تعبانه شويه، هروح احسن. ارجوكي تعتذري الخيريه يا هانم، عن اذنك. اتفضلي. نوال هانم. ازاي حضرتك؟ حضرتك ناوية تتبخري؟ انا مروحه لاني تعبانه يا استاذ وصل. سلامتك. بس يعني احنا ما صدقنا. ما صدقتوا تعرفوا انا مين وتبعتوا لي الورد في البيت، مش كده؟ الحقيقة حصل كده. وخالد زمانه جاي لانك بلغته اني هنا. الحقيقة حصل كده. ودلوقتي لازم تعطلني لغايه ما يوصل. الحقيقة حصل كده. وصل. ورأيته أمامي، رأيت عينيه العميقتين يملأهما حزن وشوق وعتاب، وإذا بكياني بقلبي يتردى في هاويتهما السحيقة. أرجوك نوال، ما تلمسنيش. أنا خايف أكون بحلم. عايز أتأكد إنك أنت حقيقي اللي شفتك، لمستك، بكلمك. خالد حد يشوفني. ما يهمنيش. حرام عليك. حرام عليك أنت يا نوال. مش أنت اللي تقسي وما ترحميش، مش أنت اللي تظلمي وتحرمي. انت اتأكدت اني وعرفت انا زوجة مين. أنا اتأكدت وعرفت إنك محتاجة للحب. أخوكي ممدوح كلمني عنك كتير من غير ما يعرف حتى إني شفتك. حكالي أنت مين وجوزك مين وعايشين إزاي. انا عايشة لابني يا خالد، قلبي وحبي له. أنا مش عايزك تحبيني، أنا عايزك تكرهيني بس تسيبيني أحبك. تسيبيني أشوفك وأكلمك إذا تقابلنا صدفة زي أي غريب. ده مش كتير عليا يا نوال، مش كتير. أنا لازم أمشي. لم نحدد موعدا للقائنا التالي، فقد اتفقنا على أن يكون ذلك صدفة. وفي كل يوم في كل مكان كنت أبحث عن هذه الصدفة وأترقبها، فقد كنت أشعر أنه موجود يرقبني دون أن أراه، وأود لو نلتقي صدفة. مالك يا نوال؟ مفيش حاجة. انت لازم مش شايفة كويس. خدي النضارة بتاعتي. وانتي؟ انا شفت الباليه ده 3 مرات قبل كده. ميرسي. صدفة لطيفة. بونسوار يا جماعة. أهلا خالد. انت لوحدك؟ والدتي جالها صداع في آخر دقيقة فجيت لوحدي. طب ما تيجي تقعد معانا؟ إن كان ده ما ضايقكمش. لف بلاش غلبة. اقعد جنب نوال عشان تشوف كويس. وتمضي الساعات لا يرى أحدنا ولا يسمع سوى صوت أنفاس الآخر
اللاهثة بما يختلج في صدرينا. وصارت الصدفة مواعيد لقاء منتظمة في كل وقت ومكان يمكن أن يجمعنا. إلهام، دي نوال والكابتن خالد يظهر بيلعبوا على حصان واحد. لا وكده الكابتن خالد أصله فارس ويفهم في الخيل كويس، وعرف ينقي فرسة تستاهل. انت فاكر اهي؟ طب احنا رايحين الفندق نشوف فصولة الشوط الجاية محظوظين. يلا. كسبت كتير؟ حوالي 100 جنيه. وشك عليا حلو يا نوال، حلو قوي. مش هتروح تصرف ال 100 جنيه؟ واخسر دقيقة اقعدها جنبك؟ خالد، قعدتنا لوحدينا كده هتخلي الناس تتكلم. انا مسافر بكرة يا نوال. مسافر؟ مأمورية في سرايا 60 في اسكندرية. هقعد اسبوع من غير ما اشوفك. يعني مش هتحضر حفلة راس السنة عند خيرية هاني؟ مش هقدر، ولو اني وصفي خلاها تعزمني. طبعا هتسهر ليلتها مع اصحابك في اسكندرية. كتر خيرك يا نوال. على ايه؟ على انك بتغيري عليا. وجاءت ليلة رأس السنة الميلادية بعد سفر خالد ب6 أيام، وقد كنت اعتدت على أن نلتقي كل يوم تقريبا. وتعود الإنسان على شيء قد يربطه به أكثر من الحب، وأنا أحب خالد واعتدت أن أراه. شوفي قاعدة ازاي بتدور على ظلها. ظلها؟ ايوه، ظل المرأة حبها يا غشيمة. سرحانة في ايه يا نوال؟ لا ابدا ولا حاجه. لازم متضايقة عشان طاهر ما جاش معاكي. وهو من امتى طاهر بيروح معايا في اي حته؟ يبقى لازم الحفلة مش عاجباكي. ناقصها حاجة؟ ناقصها انا، وانا وصلت وهرقص معاه عن اذن اجمل بروفيل في العالم. بص في المرايه وانت تعرفي اني اكبر كذاب في العالم. الساعه دلوقتي 12 الا دقيقتين، مظبوط؟ مظبوط. يعني فاضل دقيقتين على السنه الجديده، مظبوط؟ مظبوط. وبعدين يطفوا النور والناس تبوس بعضيها، مظبوط؟ مظبوط. طب تسمحي نخرج بره في التراس؟ وصفي انت اتجننت؟ مظبوط، بس تعالي. ايه ده يا وصفي؟ هتعمل ايه؟ هنفذ تعليمات خالد بكل دقه. تسمحي تغمضي عينيكي؟ ارجوكي مفيش وقت، غمضي عينيكي. مش معقول ده يا وصفي. ما تخافيش، محدش شايفنا. غمضي عينيكي اوام من فضلك. هديه خالد ليكي. عن اذنك الحق لي واحده عدله قبل ما يطفوا النور. نوال، لم أجد خيرا من هذه الورود لتحمل إليك تهنئتي بالعام الجديد. أحبها لأنها لك، وأحسدها لأنها ستراك عندما يولد العام الجديد وتطفئ الأنوار. نعم، أحسدها لأنها لثمت شفتيك، أما أنا فلا. جملة نسيت أكتبها لأني عارف إنك هتعملي كده. خالد، كان لازم أشوفك وأكون جنبك، وسنة جديدة من عمر حبنا هتبتدي. وعدني ان ده ما يحصلش تاني، ولا مش هتشوفني ابدا بعد كده. دي ليلة في السنة، ليلة وهتفوت انسي فيها انت مين، وعيشي معايا لحبنا. نوال، سامعة؟
جوه مع الناس عشان محدش يقول حاجة. انا كل يوم اكتشف حاجه جديده في وشك. انت قدامك كريستوفر كولومبوس والسندباد البحري عشان يقدروا يكتشفوا مجاهل الحسن وقارات الجمال اللي في وشك. في صحه المجاهل والقارات. انت اتبليت يا استاذ وصفي، خش نشف هدومك. صحيح هخش. أظن مش معقول إن الأوركسترا يضرب الفالس ده دلوقتي بالذات صدفة. حياتك صدفة. بتحلف بحياتي كده؟ ما هي صدفة زي الصدف اللي كانت بتخلينا نتقابل كل يوم. أنا اتفقت مع وصفي يرشيهم عشان تفتكريني. أنت للدرجة دي وأكتر. أنا بقى خالص. أنا مش مصدقة عينيا، بقى هي دي نوال اللي كنا بنقول عليها رجعية؟ الرجعية اتمدنت، بس يا خسارة ما اتمدنتش كفاية لدرجة إنها تقدر تخبي عواطفها، ما تنكشفش. بقى لحقت ترجع من اسكندرية لمصر وتتشيك بالشكل ده في ساعتين بس؟ أنا جيت في عربية ألفا روميو بتاعت واحد صاحبي في ساعة ونص. اتجننت يا خالد، اوعى تعمل كده مرة تانية. اللي هينط بكرة بالحصان سدود ارتفاع 1.5 متر، ما يخافش يسوق عربية على سرعة 150 كيلو. أنا مش هروح بكرة نادي الفروسية. وأنا إذا ما لقيتكيش قدامي هقع من على الحصان. مش هقدر أبصلك، هبقى خايفة. عليا ولا على الحصان؟ على الحصان. أنت هتروحي بالأمر. غصب عني. أنتوا راح لكم دعوة رسمية ولازم تحضروا لأن الملك هيحضر البطولة. وهو اللي هيسلمك الكاس؟ ومش بعيد يديك نشان. أنا خدت أكبر نشان خلاص. إمتى؟ الليلة دي في التراس بعد ما بوستي الورد. خالد، الناس شايفانا لكن مش سامعانا. تعالى نطلع في التراس. يا ريت يا نوال. عشان نجيب الورد والكارت اللي سيبناهم، مش عشان الحاجات الوحشة اللي بتفكر فيها. أنا مستعد أتنازل عن الكاس بكرة بس آخد نشان تاني الليلة دي. خالد. طاهر باشا ما يعرفش كابتن خالد صبري؟ سمعت عنه كتير لكن دي أول مرة بشوفه. معالي طاهر باشا رفعت. سمعت عنه كتير لكن دي أول مرة بشوفه. متهيألي إنكم كنتم خارجين تدوروا على حاجة نسيتوها هنا. احنا خرجنا عشان الدنيا كاتمة جوه. تبقى الحاجات دي بتاعت ناس تانيين، ناس يا إما ما عندهمش حذر فنسيوها هنا، يا إما سابوها هنا لتفاهتها وتفاهتهم. الأمهات اللي عندهم أولاد زي كنوال والأولاد دول نايمين في بيوتهم يبقى كفاية عليهم رقص وسهر لغاية دلوقتي. عن إذنك كابتن، هبقى أتصل بيكي بكرة. تصبحي على خير، اتفضلي. الكابتن لما جه دخل بيتي من الجنينة مش من الباب، مش كده؟ اتفضلي استريحي. ممكن تأجل اللي عاوز تقوله لي لبكرة الصبح؟ الوقت متأخر وأنا تعبانة. أنا كمان تعبان وورايا شغل مهم زي ما أنت شايفة، لكن كل شيء يهون في سبيل سمعتي وابني وبيتي. أنا طول عمري يا نوال أثق فيكي ومخليكي تتمتعي بأكبر قسط من الحرية ممكن لزوج إنه يسمح به لزوجته، لكن أنت بطيشك وضعف شخصيتك أسأت استعمال الحرية اللي اديتها لك. خليتي أتفه الناس تتغامز عليا وتسخر مني ومن شرفي، وبكرة أعداء السياسيين يستغلوا اللي حصل بينك وبين الشاب المستهتر ده علشان يهدموني. خالد إنسان مهذب. اللي بينك وبينه علاقة بريئة، كلمات الحب والهيام دي دليلها مش كده؟ أنا هنسى اللي حصل، هسيبك لضميرك يحاسبك على مدى تهورك مع الشخص ده، على مدى عواطفك الشخصية نحوه. لكن المهم دلوقتي إنك تقطعي علاقتك بالشاب ده نهائيا.
ما تشوفيهوش تاني ابدا. نوال، الملك هيحضر حفلة الفروسية بكرة، والقصر بعت لنا الدعوة دي لنا احنا الاتنين، فلازم نروح. رغم ان خالد موجود فيها؟ ايوه، لان حضورنا كلنا مع زوجاتنا رغبة ملكية، يعني امر. ده غير ان امتناعنا عن حضور الحفلة هو اللي هيخلي الناس تتكلم، هو اللي هيأكد الاشاعات. اظن فهمتي واقتنعتي بوجهة نظري. تصبحي على خير. كابتن خالد تاني واحد هيبتدي، مش كده؟ ربنا يستر. ليه ماله؟ اصله كان تعبان قوي امبارح بالليل. اهو خالد هيبتدي. ما كانش لازم يشترك في البطولة ابدا النهارده. هيعيد تاني. الهانم اعصابها ضعيفه، لكن الادويه دي مع عدم تعرضها لاي نوع من الانفعال هتريحها. متشكر يا دكتور، مع السلامه. الله يسلمك. عملت ايه مع هاني؟ جه من المدرسه ونزل من العربيه جري على جوه، لكن انا لحقته ما خليتهوش يدخل. قلت له مامتك مش هنا، وموصينا بعتك تشتري بدل وجزم جديده مع ده دم الخير. انا تعبتك معايا يا خيريه، لكن معلش. احنا ولاد عم يا طاهر، ملناش غير بعض. انا مقدر يا خيريه، مقدر. هبقى اتصل بيكي في التليفون. ضروري يا طاهر. ضروري ضروري. المفروض يكون رجع من المدرسة دلوقتي. ما تخافيش، هاني راجع بعد الساعة على الأكثر. ولا كنت عاوزاه يوصل والدكتور هنا ويعرف إنه أغمى عليكي ويسألك ليه؟ أودي وشي فين من الناس؟ أعمل إيه عشان ما أخليش خصوم السياسيين وإحنا دلوقتي على أبواب معركة الانتخابات يستغلوا جريمتك البشعة دي ضدي ويسقطوني في دايرتي؟ ولما يتشكل البرلمان الجديد ما بقاش نائب، ما بقاش وزير. كان لازم ده يحصل قدام الناس، كان لازم تعرفوا الناس. يعني لو كان حصل من غير ما تشوفوا الناس كان يبقى أرحم. أفهم من كده إن لو كان بيني وبين خالد علاقة مش بريئة والناس ما تعرفهاش لكن أنت تعرفها، ما كانش يهمك؟ أنا يهمني اسمي ومركزي اللي بنيتهم في سنين أكثر من عمرك قبل أي حاجة تانية. وشرفك يا طاهر. شرفي هو مجدي الأدبي والسياسي، هو كراسي الحكم، هو شهرتي، هو إني أبقى صاحب معالي وبعدين صاحب دولة ومقام رفيع. هو ده اللي يخلي الناس تحترمني. تسكت. كفاية كفاية، انت مش عايش الا لنفسك، الا للمظاهر والنفعية. حسبي، لا يغمى عليكي تاني. انا اسفة على كل دقيقة احترمتك فيها، اسفة على كل ثانية ضيعتها من عمري معاك. انا فخورة اني اصرح لك اني بحب خالد وبكرهك. سامع؟ بحبه، ومن هنا ورايح انا هعيش، مش هدفن نفسي بالحياة جنب مجنون زيك. انا غلطت غلطة واحدة في حياتي، اني اتجوزت واحدة زيك. صلح غلطتك، طلقني يا صاحب المعالي، طلقني.
انا هعذرك لاني اعصابك تعبانه. انا بكامل قوتي وعقلي دلوقتي بطلب الطلاق، مصممه على الطلاق. طلقني سامع، طلقني. ما تفتكريش ان طريقتك دي هتخليني اثور واحقق غرضك. ابغض الحلال عند الله الطلاق، ويجب التروي والتفكير فيه قبل الاقدام عليه. انا مش عاوز اغلط في حياتي مرتين. انا مسافر بكره الصبح اسكندريه، ولما ارجع بالليل هكون كونت راي، يا اما بالرفض او بالقبول. وفي غمرة هذا اليأس والثورة فكرت أن أكتب لأخي ممدوح أخطره بكل شيء وأستنجد به. الو. ايوه يا هاني، موجوده. نقول لها مين؟ مين يا هاني؟ واحده ست صوتها غريب، بتقول انها من محل الورد. الو. انا وصفي يا نوال، اقدر اكلمك؟ ايوه. انا مع خالد في المستشفى. حالته الو. نوال هانم، أنا والدة خالد. ابني حالته خطرة، الوعى أثرت على السلسلة الفقرية ومش بعيد يعيش بقية عمره عامل. أنا مقدرة ظروفك وموقفك، لكن إذا كان ممكن، إذا كنت تقدري، أنا ووصفي بنترجاك إنك تيجي المستشفى 5 دقايق بس. اعذريني يا بنتي، أنا ومالياش غيره. حاضر يا هاني، انا جايه حالا، مسافه السكه. مالك يا ماما؟ مفيش حاجة يا حبيبي. لا يا ماما، انت بتترعشي. لا يا خالد، لا. خالد؟ غصب عني يا حبيبي، أنا مش عارفة أعمل ايه اللي مش عارفاه يا ماما؟ بعدين يا حبيبي هتكبر وهتفهم وهتسامحني، لكن مهما حصل ماما مش هتتخلى عنك أبدا أبدا. يعني أنا هسيبك ربع ساعة يا حبيبي، أجي ألاقيك حليت كل مسائل الحساب صح. ها؟ حاضر يا ماما. خالد. ليه يا وصفي؟ أنا ما كنتش عايزها تشوفني بالشكل ده أبدا. أنا لازم أشوفك يا خالد، لازم أكون جنبك. أنا بحبك يا خالد، بحبك. أول مرة أسمعها منك، أول مرة تقوليها كاملة يا نوال. وهفضل أقولها طول عمري، خلاص ما بقتش أقدر أنكرها ولا أخبيها. أنا قلت لطاهر، قلت له. وهسيبك يا نوال. يا ريت يا خالد، يا ريت. أنا مش قادر أتحرك، لكن أنت حاسة إن قلبي بيحضنك يا نوال.
أنا مقدر قد إيه أنت قلقانة وتعبانة وعايزة تعرفي قراري الأخير. إذا سمحت. مسكين أنا بلغني إنه حالته خطرة وإنه وجودك جنبه يمكن ينقذ حياته. علشان كده قررت إني أرفض طلبك. يعني مش عايز تطلقني بعد كل اللي قلته لك؟ أيوة، لأني لو طلقتك أبقى بشجع الزنا، بكافئ الخطيئة. الخطيئة والزنا هم عشتي معاك. أنت إنسانة ضالة منحلة محتاجة للرثاء مش للعقاب. أنا هكون كريم وشهم معاكي إلى أبعد حد. أنا هنسى كل اللي حصل، هسامحك، هغفر لك كل ذنوبك، هساعدك على التوبة والتكفير عن سيئاتك. بس لازم تفهمي إن ده مش ضعف أو عجز مني، بالعكس دي قوة ومثالية. انت مش بتغفر ولا بتسامح، انت بتنتقم، بتستغل اسمى معاني الحياة كوسيلة لأبشع طرق الانتقام. أنا قلت لك قراري الأخير. وانا يستحيل اعيش معاك. هتعملي إيه؟ هتطلقيني أنتِ؟ هعيش في الشوارع على الصفة، هكون عشيقة بصحيح لخالد، لكن يستحيل اعيش معاك. الاندفاع والتهور نساكي حاجة مهمة قوي، نساكي ابنك. لو عملت كده هتديني الفرصة اني احرمك من ابنك، انقذه من ام ساقطة زيك. مش هخليكي تشوفيه طول عمرك، ولو حاولتي هوديك السجن، هموتك بالحياة في كل دقيقة حصر على ابنك بدل الرجم. مش هتقدر يا صاحب المعالي، لانك هتطلقها، هتطلقها غصب عنك. ممدوح، ممدوح. بس يا نوال، بس يا حبيبتي. انا وصلني جوابك، وقبل ما اجيلك زرت خالد في المستشفى. انا مش مستعر منك لانك حبيتي راجل غير جوزك. خالد انسان نبيل شهم بيحبك وبيحترمك، وانا واثق منك ومنه. انا اللي مستعر منه هو نفسي. انا السبب في كل اللي حصل ده، وكنت متوقعه من زمان. انا اللي سبتك تدفعي ثمن جريمتي. ده عشر صاحب المعالي والانانيه والشذوذ وال65 سنه عمر. انت بتستغل كونك اخو مراتي. اختي مش هتبقى مراتك بعد النهارده. هي كلمه واحده، يا تطلقها وتدي لها كل حقوقها كأم، يا هخرج من هنا على مجلات وجرايد الاحزاب المنافسه لحزبك واقول لهم انها بتحب خالد. ومش بس كده، هقول لهم انها عشقته وانك عارف وراضي وساكت ومش عاوز تطلقها علشان ما يستغلوش الفضيحه ضدك والانتخابات قربت. هقول لهم انك متنازل عن رجولتك وشرفك وعرضك في سبيل الوزاره والوصول لكراسي الحكم. يعني عاوز تمرغ شرف اختك وسمعتها وسمعتك في الوحده؟ ده اهون من عيشتها معاك. هي مش هتخسر اكتر من اللي خسرته، لكن انت هتخسر كل شيء، كل اللي بنيته في سنين، شقى عمرك. ايه رايك يا صاحب المعالي الباشا الوزير؟ سيبه يفكر زي عادته وبعدين يرد. اذا سمحتوا. بس انا مش هخرج من هنا الا ونوال معايا، الا وهي متطلقه. يعني لازم ترد عليا بعد 5 دقايق على الاكثر. دقيقة واحدة يا أستاذ ممدوح تفرق كتير. كتر خيرك، أنت أكرم بكتير مما كنت أتصور. طاهر ذكاؤه حاد، أنا خايفة. انا لمست نقطه الضعف اللي فيه، تاكد انه هيسلم على طول الخط. أنا مش عارفة لو ما كنتش جيت كنت عملت إيه. دي فرصتي يا نوال علشان ارد لك جزء من جمايلك عليا، انا وصفيه والاولاد. تاكدي ان احنا مش هنسيبك بعد كده ابدا. هتعيشي معانا بعد ما تطلقي هنا في مصر لغايه ما تتجوزي انت وخالد. وشغلك في الصعيد؟ انا اترقيت واتنقلت في الاداره العامه هنا. مبروك. لسه همسه وارد لك التهنئه. سيبه على مهله.
انا موافق على الطلاق، بس مش دلوقتي، لانه لو حصل دلوقتي قبل الانتخابات هخسر كل شيء برضه. الطلاق يؤكد الاشاعات، مش كده ولا ايه يا استاذ ممدوح؟ لكن دي الانتخابات لسه ما ابتدتش. بعد 3 اشهر كل شيء هينتهي وتستريح. 3 اشهر؟ انت تقدري تسيبي البيت وقت ما تحبي وتشوفي خالد زي ما يعجبك، بس من غير ما حد يشعر. يعني بمجرد ما يقدر يتحرك من السرير تسافروا في حتة بعيدة محدش يعرفكم فيها، علشان تكونوا على حريتكم من غير ده ما يمسني. وهاني ابني، أرجوك ترحمي شيخوختي وتقدري إني بضحي بعشرة 8 سنين، مش ب3 اشهر بعيد عن هاني. السنين الطويلة دي جحيم في نظرك، لكن في نظري أنا جنة. من فضلكم تسيبوني لوحدي دلوقتي، من فضلكم. أتقن دوره إلى حد خطر حذرنا، جعلنا ننفذ كل ما يريد. كان بارعا إلى حد أخرت ليه؟ اصل صفيه واولادها وصلوا النهارده فجاه، رحت اقابلهم واوصلهم. وكانت النتيجة إنه نام من غير ما ياخد الدواء. ازاي تسيبه يعمل كده؟ ما هو الدواء معاك أنت مش معايا أنا. دلوقتي تسمحي بقى تديهوله وهو نايم؟ وبعدين معاك يا وصل. سامعة؟ بيحتاج وهو نايم. يلا امال يهون عليكي. انت مجنون تحرك دراعك؟ الدكاترة صرحوا لي بكده. ايوه، وفي مفاجأة تانية كمان. بص، ايه دول؟ الدكاترة هيخلوني امشي كمان، بس بمساعدة العكازين دول مؤقتا. ده بقاله 3 أسابيع بياخد من الدواء ده 10 مرات في اليوم ومش عايزاه يتحسن. ده كان لازم دلوقتي يكون بيرفص بينهى. طب تسمح تبرطع بره شوية؟ ليه؟ عايز تاخد كبشة من الدواء؟ معلقة شوربة؟ بقول لك برطع. لا، أنا عايز ايه؟ عايز أتفرج. مبسوطة يا نوال؟ قوي يا خالد. في حاجة تالتة كمان الدكاترة صرحوا لي بيها. ايه هي؟ نسافر لبنان. بتتكلم جد؟ وحياة نوال، يعني من بكرة نقدر نسافر وما نسيبش بعض ولا دقيقة بعد كده. يعني حضرتك تروحي توضبي شنطتك على ما وصفي يقطع لنا التذاكر. اوهم كده. متهيألي الخبر ده ضايقك. بالعكس، انا مبسوطه قوي. انت محتارة يا نوال، فرحانة عشان اتحسنت وزعلانة عشان هنسافر وتبعدي عن هاني. غصب عني. انا مستعد ما نسافرش، لكن انت عارفة شروط. انا عارفه، احنا لازم نسافر من بكره. من غير ما تتضايقي ولا تعيطي. ابدا، انا مش متضايقه يا خالد ابدا. طب وريني كده. أنا مقدر كونه يسيب والدته عيانة في مصر ويسافر. انا كمان هسيب هاني. ده في صالحنا كلنا، حتى هاني زي ما اتفقنا. يا ترى فكرتي تقولي لهاني ايه؟ هقول له اني مسافره الصعيد عند خالد. لكن دول جم مصر. عملت حسابي، وصيتهم ما يسالوش عليه ولا يزوروه. هاني وصل، عن اذنك. ماما، انت مسافرة؟ ايوه يا حبيبي. فين؟ رايحه الصعيد عند خالك، ولاده عيانين. طب ما خالي وطنط معاه. هما كمان عيانين. ممكن تترجي بابا يخلينا نروح معاكي؟ لا يا حبيبي، بعدين تتعدي. طب ما انت كمان هتتعدي. هاني، انا اخدت المرض ده قبل كده، والواحد مش ممكن يعيا بيه مرتين. هتغيبي كتير؟ معرفش، لغايه ما يخفوا.
ايه معاك يا سهري؟ انت مش صغير، هي دي اول مره ماما تسافر وتسيبك يا حبيبي. دي اول مره ارجع فيها من المدرسه وماما ما تبوسنيش ولا تحضنيش. أنا يا حبيبي كنت مستنية أخلص اللي في إيدي وأقفل الشنطة. ما تزعلش مني يا حبيبي، ما تزعلش مني أبدا مهما حصل. أنا مش هتأخر يا هاني، أنا هرجع لك على طول يا حبيبي، على قد ما هقدر، على قد ما هقدر يا حبيبي. وفي لبنان أحسست بأني عشت العمر كله رغم أننا لم نصل إلا من يومين. لازم من هنا. إيه هو اللي من هنا؟ اللعبة. طب اقعد استريح شوية. انت قلت انك عطشان. مش هيجرى حاجة لما استنى شوية. انا عطشان ومش قادر استنى. طب اتسند عليا. توقعيني. انت لسه ما وقعتش. وكأنني أنا التي في حاجة إلى الرعاية والعناية وليس هو. بتبصي على ايه؟ بشوف حاجات ما كنتش بشوفها قبل كده. كان يبذل كل ما في وسعه ليسري عني، ليعوضني ما حرمت منه طوال السنين الماضية. اهو إيزيس كان لازم عملت مغارات زي دي في نهر الحب. الحب في كل جمال ملوش وطن. ده انت بقيتي شعر. أنا شعرة وأنا معاك بس. الحمد لله ايديا بقت عالة عقبال رجليا. إيديك بقوا طوال، حد يشوفنا. هو في حد هنا يا نوال؟ تسمع؟ ايه ده؟ انت مكسوف مني ولا ايه؟ انا بتعبك زيادة عن اللزوم. انا دلوقتي نوال الممرضة مش حبيبتك. بلاش دلع، شمر رجلك. بطل بقى حكاية الكسوف دي. انت اجمل ممرضة شفتها في حياتي. تبقى ما بتشوفش. اتلم يا مريض، احسن ابلغ اداره المستشفى. انا بتألم ومحتاج لمسكن. بقول لك اتلم. طب كفايه انت تعبتي. اسكت. ما اقدرش اسكت، بتألم. امري لله. خلصت الازازه يا مبجوع. انا لسه بتألم، كمان شويه اعملي معروف. شويه تدليك. لا مسكن مش تدليك. احمد بقى، انت لازم تنام بدري. كفايه مشوار النهارده. تصوري يا نوال ان كل الناس اللي نازلين في الاوتيل فاكريننا متجوزين وبنقضي شهر العسل. شهر العسل وكل واحد مننا في اوضه. بكره لما كل شيء يتم بخير هنعيش مع بعض في اوضه واحده بسرير واحد، وهعلق على ظهرك يافطه مكتوب عليها بالثلث حرم خالد صبري. بطل دلع بقى ونام كويس واتغطى، ما تعملش زي العيال الصغيرين. ماما تسمحي؟ وبعدين يا خالد؟ المسكن عشان اعرف انام. ده ما بقاش مسكن، ده بقى بنج. احسن عشان اتخمد. ماما ايه تاني؟ هتنامي من غير ما تبوسي ابنك التاني؟ وده معقول؟ كان يعلم أنني إذا ما خلوت بنفسي سأتذكر هاني وأتألم، فكان يعتصر أحاسيسه وعقله ليخفف عني. كان يفني نفسه حتى لا تغيب الابتسامة عن وجهي. كان هذا هو الحب. ومرت الأيام وشفي خالد تماما، وذات صباح خرجت إلى الحديقة، فقد اعتاد خالد أن يسبقني إليها حتى أتم ارتداء ملابسي، ولكنني لم أجده. نوال هانم، الكابتن خالد وصل السفارة تبعكم وراجع حالا وإلك هالمكتوب من مصر. متشكرة.
نتيجة الانتخابات على وشك الظهور، ونحن في انتظارها أكثر من صاحب المعالي لتعودي إلينا. رأيت هاني للمرة الرابعة مع خيرية هانم، ولكنه لم يراني حسب وصيتك. إنه في أحسن حال. زورني قلق وانقباض. قد يكون هاني مريضا أو متألما أو شيئا آخر. نوال، طاهر نجح في الانتخابات وهيستنى وزير زي ما هو. يعني هنرجع مصر النهارده يا نوال. ضروري يا خالد ضروري. أنا عارف يا نوال قد إيه عايزة ترجعي مصر. يلا حضري الشنط. معالي الباشا جاي حالا يا فندم. تشكر. اهلا استاذ ممدوح. مبروك يا باشا. الله يبارك فيك. انت طبعا جاي علشان تطالبني اني اوفي بوعدي. بالصراحة ايوه. وما جبتش المأذون معاك ليه؟ مهما كان لازم الواحد يستأذن قبله. اتفضل اقعد، ما تتعبش نفسك. تسمح تتفرج على الصور دي وتقول لي رأيك فيها؟ لقطات بارعة كأنهم عروسين في شهر العسل، مع إنها لغاية اللحظة دي لسه على ذمتي وهو راجل عازف. أنا رخيت لهم الحبل على الآخر علشان يشنقوا بنفسهم، علشان أحصل على الأدلة دي. أدلة إيه؟ أدلة تثبت جريمة الزنا على نوال وخالد، تدخلهم السجن. احنا هنغلط مع بعض تاني ليه يا باشا؟ انت وعدت انك هتخلصها بالمعروف. لا يا أستاذ ممدوح، مش أنا اللي أشجع وأساعد على الإثم والفجور. أنا مش هطلق نوال. يعني كنت بتكذب علينا، بتغشنا. الكذب والغش علشان أنقذ حياة ابني ومستقبله مش عيب. نوال مش هتشوف ابنها بقية عمرها، وإذا حاولت أو حد منكم فتح بقه هقدم المستندات دي للمحكمة، هسجنها هي وعشقها. اللي زي نوال كانوا زمان بيرجموها لحد ما تموت، لكن أنا هكتفي بإنها تعيش محرومة من ابنها، زانية طول عمرها، لأني مش هطلقها. الرجم أهون من اللي بتقوله ده. انت بتنتقم لنفسك وكبريائك وغرورك، مش بتحمي ابنك ومستقبله. حرام عليك، ما تخليش الانتقام يعميك عن الرحمة، يجردك من الإنسانية. بلاش علشان خاطرها هي، علشان خاطر هاني ابنك. هتقول له ايه لما يسألك عن أمه؟ عايز تعرف مفهمه ايه وبقول له ايه؟ تعال انا هوريك واسمعك دلوقتي، بس اسمع وانت ساكت، واتفرج وانت متداري، واملك اعصابك. خيرية، خيرية، عاوز حاجة يا طاهر؟ هاتي هاني وتعالي. هاني هاني تعال. هاني، تحبي تيجي معايا انا وطنط خيرية بكرة الصبح؟ فين يا بابا؟ نزور قبر ماما. انت ما ترضاش اني اعيش محرومة من هاني، ما شوفوش حتى.
ممدوح انت محامي، لازم تلاقي لي طريقه اشوف ابني، لازم يا ممدوح. لو كان في اي امل ما كنتش استنيت دقيقه واحده يا نوال. لا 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 نوال، ارحمي نفسك يا حبيبتي، مش كده يا نوال. تصوري انهم يحرموكي من ولادك ويقولوا لهم انك ميته وانت عايشه. تقدري تستحملي ده؟ تقدري؟ ما اقدرش، ما اقدرش. رايحه فين يا نوال؟ رايحه لهاني، رايحه لا يا نوال، طاهر مجنون مش هيرحمك. ما يهمني. اسمعيني يا نوال، اسمعيني يا حبيبتي. الزمن مسيره يلين قلب طاهر، بس مش دلوقتي. لازم تصبري، لازم تستحملي. انت هتضيعي كل امل ليكي، كل فرصه. قولي يا نوال، قولي ان انا السبب، قولي انك بتكرهيني. خالد، نوال مش في وعيها. لا يا ممدوح، دي الحقيقة مع الأسف. أنا حاولت إن أساعدك بكل جهدي لكن ما قدرتش. على العموم أنا مسافر فلسطين مع كتائب الحرس. يمكن الحرب وبعدنا عن بعض يصلح كل شيء. على إذنكم. سامحني يا خالد. نوال، ما فاضليش غير حبك. وصفي. حضرة اليوسف باشا، خالد صبري هنا. أيوه اتفضل. نسيت أقول لكم إن وصفي اتطوع وهيسافر معايا. بقيت المراسلة بتاعه. تمام يا فندم، العربية بره وكل حاجة جاهزة للسفر. انت هتسافر دلوقتي؟ أيوه. على طول كده؟ ده شهر بالكتير يا نوال، وهنرجع منتصرين بإذن الله. من غير عياط من فضلكم، أحسن أعيط أنا كمان. الله الله. ومضى شهر ثم شهور ولم يعد خالد، وآلاف غيره من زهرة شباب مصر. اشرب كوباية الشاي دي وروق. تمام يا فندم. دانة هون انفجرت في المدفع، موتوا عسكريين وفي 3 حالة مقاطعة. يا ريتها دانت مدفع إسرائيلي كان يبقى أشرف لنا. نقلوهم من المستشفى حالا. العربيات معظمها عطلان أو مشغول يا فندم. خدوا عربيتي، روح معاهم يا وصفي، وصلهم وارجع على طول. حاضر يا فندم. في متطوعين جداد وصلوا. خلي حسين أفندي يوزعهم على الأصناف حسب النقص. في واحد منهم طالب يقابلك يا فندم. خليه يجي. ممدوح؟ قنباشي متطوع ممدوح سالم يا فندم. ازاي تسيب نوال لوحدها؟ ايه اللي خلاك تعمل كده؟ الواجب يا حضرة اليوسف باشا. الحمد لله على السلامة يا ممدوح. الله يسلمك يا فندم. ازيك يا خالد؟ خالد بس. باين عليك التعب والاجهاد. مش من حرب اليهود. الاسلحه الفاسده ريحتها وصلت لمصر. ايوه. عن اذنك علشان اقدم نفسي لوحدتي. انا كنت جاي اسلم عليك واوصل لك علبه وجواب من نوال. انت هتعين هنا معايا في رئاسه البولك.
نشرة ايه يا ترى؟ التفسير بالبريد. اسيبك بقى علشان اقدم نفسي وعلشان تقرا انت اليوميات. انا بشوف نوال لما بيوصل لها جواباتك. عن اذنك. اليوم الثالث من الشهر الثامن بعد رحيلك. قضيت اليوم مع والدتك، ولقد وجدتها في المشتل بالحديقة ترعى زهور حبنا النادرة، وتحذر الجنين من أن يقتطفها أحد حتى تعود أنت. ورغم ذلك أهدتني أجملها قائلة: لقد أصبحت في منزلة ابني خالد. مع ممدوح هديتي إليك، فقد لا يمكنك الحضور لتقضي عيد ميلادنا سويا، ولتكن هديتك لي إن استطعت حضورك إلي ولو ساعة واحدة، فقد بت لا أطيق الحياة بعيدة عنك، أنت وممدوح وابني هاني. انت يا ستة اللي هناك واقفة عندك بتعملي ايه؟ أنا ولا حاجة ولا حاجة، أنا ماشية. ست نوال، ست نوال، أم الخير، خدمتك يا ستي. ازيك يا بنتي؟ ازاي هو؟ سهاني كويس يا بنتي. لسه فاكرني؟ أمال نسيتي؟ ده انت أمه. ده فاكر إني مت. انت عايشة في قلبه يا بنتي. خلي بالك منه يا أم الخير، أنا الحاجة الوحيدة اللي بتهون عليا إنك جنبي. سهاني في عينيا. كتر خيرك، أنا لازم أمشي. تعالي معايا يا بنتي. على فين؟ تشوفيه من غير ما يحس ولا حد يعرف. بلاش يا أم الخير، انت عارفة. هنخش من باب الجنينة الوراني، ما تخافيش. الباشا وخيرية هانم مش هيرجعوا دلوقتي. مين له قلب يحرم أم من إنها تشوف ابنها من بعيد؟ حد يخاف من طاهر باشا ولا يخافش من ربنا؟ تعالي يا بنتي. أهو يا بنتي. الجماعة وصلت. تعالي يا بنتي تعالي. وعدت لأجد آخر وأقصر رسائل خالد. نوال، أتذكرين حديثنا عندما وجدتك ترقصين وحدك في حديقة النادي بالصعيد، واكتشفت أنك السيدة التي لقيتها بالقطار؟ إن القدر الذي كفل حبنا ورعاه كبير وكريم إلى أقصى الحدود. فغدا في عيد ميلادنا في المساء ستجدينني أمامك وبجوارك بالقاهرة. خالد جاي بكرة. صحيح؟ يعني هتقضوا عيد ميلادكم سوا؟ أيوه. إزيس، استمعي إلى رقصة الحياة حتى نلتقي غدا عندما تجمعنا الحياة. أوزوريس.
حسين افندي. ايوه يا فندم. بص معايا. ايوه يا فندم. لو قدر حد يتسلل ويوصل لاخر الاشجار دي، يعني يبقى بينه وبين دشمه اليهود حوالي 70 متر. ايوه يا فندم. مش ممكن يرمي قنبله يدويه تنسف الدشمه؟ ممكن، بس دي عمليه فدائيه، لان الوصول للمسافه دي من الدشمه خطر جدا. ده غير بقى ان في دانات في المسافه دي لسه ما انفجرتش. الدشمه دي قطع اتصالنا برئاسه اللواء، يعني رئاسه اللواء محاصره، فلازم نحتلها الليله دي باي طريقه. الساعه كام دلوقتي؟ الساعه 8 يا فندم. يعني 2000. احنا نوقف الضرب دلوقتي عشان يفتكروا ان احنا يئسنا خلاص، وبعد ساعتين نفتح عليهم النيران عشان نشغلهم لحد انا ما اتسلل واضرب الدشمه بالقنابل اليدويه. ايوه يا فندم، بس مفيش بس، ده اخر امل لينا في انقاذ رئاسه اللواء. حاضر يا فندم، امرك. مش هتنامي بقى؟ لا قومي انتي نامي عشان الاولاد، انا هقعد شويه. طب تصبحي على خالد. استنى انت هنا وغطي انسحابي بالمدفع. مالك يا نوال؟ معلش، فداكي فداكي يا حبيبتي، بكره خالد يجيب لك غيرها. ايه ده؟ هو عمرهم هما الاتنين 6 سنين بس؟ يا عبيد، ده اللي الفرق بينهم في السن. فهمت بقى؟ صفية الساعة بقت 10 وربع. انكل خالد اتأخر قوي. هنولع السماء وناكل التورته امتى؟ طيب اطلعوا انتوا ناموا وانا هشيل لكم ناكل الصبح. يلا. حاضر. تصبح على خير يا طنط. وانت من اهله يا حبيبتي. تصبح على خير يا طنط. وانت من اهله يا حبيبي. صفية انا قلقانة قوي. انا مش كلمت الاشلاء قدامك من نص ساعه وقالوا ان القطر لسه ما وصلش. انت صبرتي 8 شهور و13 يوم، مش هيجرى حاجه ابدا لما يزيدوا ساعتين و17 دقيقه بالظبط. اهو خالد جه، اسندك ولا هتقدري تفتحي الباب؟ ممدوح. نوال، صفية. ممدوح. ممدوح، فين خالد؟
خالد فين يا ممدوح؟ ما بتردش ليه؟ جراله حاجة؟ اتكلم يا ممدوح، رد علي. في المستشفى؟ اتجرح؟ ممدوح اتكلم وقول اي حاجة. اوعى تقول انه مات، اوعى تقول انه مات، اوعى تقول انه مات، اوعى. نوال، أنا لازم أسافر دلوقتي، ولازم أقول لك آخر كلام سمعته من خالد. قول لنوال دي فرصتها علشان ترجع لهاني. يمكن طاهر يرحم لما يعرف إني مت، وده معناه إن لازم يكون عندك أمل في الدنيا، لأن ليكي ابن عايش فيها. إن شاء الله لما أرجع الأجازة الجاية ألاقيكي كويسة ونروح نقابل طاهر أنا وإنتي. تسمعي كلامي أنا وخالد؟ هذه حياتي أيها، فأنا لا أستطيع أن أكذب على نفسي. قد تغفر لي أنت، وقد يغفر لي الديان عز وجل، ولكن طاهر هل يمكن أن يغفر لي، أن يرحم، فأعود إلى الحياة بعد أن قتلني، أعود إلى ابني. إن الأيام تمر وممدوح لا يعود، وأنا أذبل وأخبو. ومن يوم أن فقدت خالد أرى الحلم الرهيب كلما غفلت عيناي، فأموت كل ليلة. لماذا لا أذهب إليه اليوم فأعيش أو أموت لآخر مرة؟ رايحة فين يا نوال؟ رايحة أقابل طاهر. طيب مش تستني لما يجي ممدوح وتبقوا تروحوا تقابلوا سوا؟ خايفة استنى أكتر من كده. على العموم أنا كتبت جواب لممدوح وحرميه في سكتي. أجي معاكي؟ ربنا معايا. يلزم خدمة؟ معالي الباشا موجود. موجود. عاوزاه أقابله. نقول له مين حضرتك؟ قول له نوال. طيب استني شوية. تضربش الجرس، انا جايب لك الشاي اهو. ده علشان الست عاوزة تقابل معالي الباشا. ست نوال؟ ازيك يا محمد؟ الله يسلمك يا استهانة، انا هديله خبر حالا. لا مؤاخذة أنا أصلي جديد هنا. اتفضلي استني في الجنينة. معلش. ما يصحش تقفي في الشارع كده. اتفضلي. كتر خيرك. ايه اللي دخلك الجنينه؟ العسكري ما هنش علي أقف برا في الشارع. وجايه هنا تعملي ايه؟ عايزه ايه؟ انا مش حذرتك؟ طاهر، إذا كنت غلطت في حقك فاللي جرالي أكتر من الرجم والحرق بالنار. لازم اعشقك هجرك. خالد مات. مات؟ استشهد في الحرب. ودلوقتي عايزه ترجعي لبيتك وابنك. أنا كفرت حتى عن ذنوب ما عملتهاش. أنت عارف إنها ظلم. مدام خالد مات
تبقي طلقة يا نوال. خلاص حققت انتقامك. دلوقتي أيوة. ممكن أعيش جنب ابني ولو خدامة له. أنا مش طمعانة في أكتر من كده. ولما ابنك يلاقي أمه الميتة اللي كان بيزور قبرها صحيت وبقت خدامة وأبوه مطلعها بالتلاتة، كل ده مش هيخليه يسأل؟ ولما أكدب عليه أنا وأنت دلوقت، لما يكبر مش هيقولوله إن أمك كانت زانية؟ وحتى لو أنا صدقت إن علاقتك بخالد كانت بريئة، مش هيعرف الحقيقة من الناس. ساعتها هيحصل إيه؟ هيعيش إزاي؟ فكرتي في اللي بقولهولك قبل ما تيجي؟ فكرتي؟ ما فكرتش في غير إني أشوفه وأعيش جنبه وتقريه بقية حياته. إذا كنت بتحبي هاني، إذا كان قلبك عليه صحيح، لازم تفضلي ميتة في نظره. ما بترديش ليه؟ هقولك إيه، عندك حق، على الأقل عشان بتفكر بعقلك مش بقلبك. أنا كمان دلوقتي لازم أفكر بعقلي. هاني ابني أنا كمان يا نوال، ومعايا من غيرك هيكون له مستقبل كبير وثروة انت عارفاها، والأهم من ده كله اسمي شرفني. ربنا يخليك له. إذا احتجت الحاجة. هحتاج لي إيه بعد اللي راح؟ اهربي يا نوال عشان خاطر ابنك، اهربي أوام. ماما اعملي معروف، اهربي. ماما ايه يا حنين، انت جننت؟ ماما ما تسيبنيش يا ماما. ماما ماتت، دي واحده شحاحه. لا دي ماما، انا عارفه. ده بيتهيأ ماما هيعلق.
أذهب لمقابلة طاهر هذا المساء. إذا تحقق أملي سأعيش بجوار هاني، وإذا لم يتحقق فأنا أعلم أن مصيري هو الموت الذي بت أراه كلما غفلت عيناي. إذا عدت ولم تجدني فاذكر أسطورة نهر الحب. لقد عشت مثله، أهب ولا آخذ شيئا حتى مت، ولكن النهر خالد لا يموت. اذكر الأسطورة والحكمة من وراء هذه المعجزة السماوية، ليعي البشر السر العظيم. فإن أرادوا حياة فليفسحوا في قلوبهم مجرى لنهر من الحب.